إهداء من الأستاذة غيث العلواني إلى صديقتها الأستاذة شمسية الخيري بمناسبة التقاعد المبكر من التعليم. شمس الأصيل اللي لها المجد عنوان، بنت الشرف بنت الفعول الجميلة، شمسية الخير لها العز ميدان، تقاعدت شمس الأصيلة الأصيلة، تقاعدت شمس الأصيلة الأصيلة. شمس الأصيلة اللي لها المجد عنوان، بنت الشرف بنت الفعول الجميلة، شمسية الخير لها العز ميدان، تقاعدت شمس الأصيلة الأصيلة. 35 لها كل برهان، عقدا قضتها معلمات الجليلة، و25 مديرة لها شان، وجهودها تعرف ولا هي قليلة، تميزت بجهود وفعول وإحسان، ومنها التميز في الوزارة دليلة، جهودها تبذل علشان الأوطان، يفخر بها جيل سباق كل جيلة. محمد أبوها ومن نسل شيخان، فيه الكرم راعي الكفوف الجزيلة، محمد الخير من طوال الأيمان، عروس الرجال اللي تشيل الثقيلة، واخوانها من روس قوم وفرسان، يبقى حسن واخوانها أهل الفضيلة، أهل الكرم والطيب من مضى الأزمان، وعيالها روس الفعول النبيلة، عبد ومحمد من العز شجعان، وبناتها فيهم من العز سيرة، وفاطمة مع عايشة وأم عنوان، للزين وعيون الأدب والفضيلة، ورحمة معك يا فايزة عز وأركان، الزين كله والوصايف جميلة.